ايوه انا جاي اهو. غاليه يا الف اهلا وسهلا، اتفضلي نورتي. يا اهلا يا عم بدر، اتفضل يا الف خطوه عزيزه. نورتي يا حبيبي، اتفضل اتفضل. النور ده، النور اللي جانا ده. تجالي يا بنت حنفي، عايزه ايه؟ عايزه رقبتي صح؟ بس احنا متفقين على مهله اسبوع يا غاليه، ولا انت جايه عايزه تطردينا بالبيت وترمينا في الشارع؟ علام كلم الهانم كويس. الست غاليه جايه تقول كلمتين لابوك وهتمشي. الست غاليه تقول اللي هي عايزاه. يا اهلا وسهلا بالغاليه بنت الغالي. السلام على الحنيه والطيبه. شوف يا عباس، انا الكلمتين اللي انا جايه اقولهم لك انا مش عارفه هقولهم ازاي. تأذتني ودمرتني وضيعت فرحتي وكسرت ظهري على اغلى الناس عندي، بس انا ابويا الله يرحمه كان دايما يقول لي يا عبد الله سامحي يا غالي، سامحي يا بنتي، يا بخت من قدر وعافي، وسيبي حقك على المنتقم الجبار هو اللي هيخدهولك من اللي ظلمك. اديك شفت انا اقدر اعمل ايه فيك. اقدر ادمرك وانهي لك حياتك وبهدلك، ادمرك زي ما دمرت حياتي. بس بعد اللي سمعته واللي حصل لك خلاص استكفيت، اعتبرها خلصت. هي ايه اللي خلصت؟ كل حاجة خلصت، اعتبروها خلصت. أنا خلاص مش عايزة رقبتك ولا عايزة البيت. حجة البيت والشيكات هتوصل لك بكرة مع عم بدر، وحتى الفلوس اللي وصلتك مش عايزاها. كده قتلتيني بجد يا بنت حنفي. أنا اتأكدت إن أبوك ربنا مبارك في نسله، طول عمري بكرهه وحاسس إنه أحسن مني. أبوك غلبني حتى وهو في قبره. ربنا يستر طريقي وسهلها معاك يا غالية. أنا خلاص مش خارج من بيتي لحد ما ربنا يأذن. كسرتيني يا غالي. شكرا يا غالي على كل اللي عملتيه. طول عمرك أصيلة بنت أصول. سامحيني يا بنتي على كل اللي عملته معاك. سامحيني. ربنا يهديك ويصلح حالك. يلا يا عبد الله. راجع لك تاني يا عباس.